السلام عليكم جميعا، ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير. محمد عبد الحي من محافظه المنيا. تكمله لكلام الاستاذ عبد الناصر السيد بخصوص تعديل قانون الرياضه الجديد. احنا كلنا داعمين للدوله، وكلنا داعمين لتعديل القانون، وكلنا داعمين لحضرتك يا استاذ عبد الناصر في الكلام المحترم اللي حضرتك نزلته في البوست الاخير. تمام. بتكشف فيه اصحاب النفوس الضعيفه والمريضه اللي بتبث الفتن وسط الناس، من خلال طبعا مواقع التواصل الاجتماعي وصناع المحتوى. احنا طبعا عايزين نقضي على مصطلح الخصخصه. مصطلح الخصخصه ومصطلح التوريث طبعا في مجالس الادارات دلوقتي. رئيس النادي بيترشح لدوره واثنين وثلاثه، ولو ما كانش هو اللي بيرشح اولاده. فطبعا احنا عاوزين نتيح الكوادر، نتيح مجال للكوادر الشبابيه بما يتناسب مع استثمار البلد وفكر السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي والسيد وزير الشباب والرياضه اشرف صبحي بخصوص الاستثمار الرياضي اللي اتكلم عنه في اكتر من منتدى. احنا طبعا كلنا داعمين لحضرتك هنا من محافظه المنيا. تمام. كلنا داعمين لتعديل قانون الرياضه الجديد. كلنا وراك يا سياده الرئيس طبعا. لا لاصحاب النفوس المريضه اللي بيبثوا الفتن وسط الناس، اللي بيهددوا طبعا استقرار وامن البلد. طبعا كلنا ضد الكلام دوت، ومعاك يا ريس منين ما تكون. تحيا مصر.